خاص الامكانيات تمشي لواحد القطاعات الاجتماعيه اللي هي جد مهمه. شنو هما القطاعات الاجتماعيه؟ يعني تكلمنا على الضوء، تكلمنا على الماء، على العالم القوي، هذا الشيء كله جد مهم. ولكن الان خصنا نتكلموا كذلك على التعليم والتكوين. انا جاي للصحه من بعد، خصنا نتكلموا على التعليم والتكوين، لانه ما كاينش شغل بدون تعليم وتكوين. ما كاين اليوم مول الجامعه ما عرفش واش كيكون اللي غادي يخرج لسوق الشغل. مول البكالوريا ولا قبل من البكالوريا ما عنده علاقه مع لا فورماسيون بروفيسيونيل. مول لونتربريز ما عرفش، ما كاينش واحد العلاقه، واحد لاديكواسيون بين الطلب وديال العرض ديال الطلبه اللي فين خصهم يمشيو. وحنا كنكونوا، وهذا الشيء غادي نرجعوا ليه ان شاء الله بالديتاي، لانه في هذه الجولات غادي ما نبقاوش نتكلموا بانه كاين التعليم وهذا، غادي نطرحوا المشاكل الحقيقيه ديال التعليم والمشاكل، وغادي نبداو نعطيو الحلول، يعني الحلول كيفاش كنشوفوها. وحنا سمحوا لي ماشي الا تكلمنا على التعليم حنا كما جات في بعض الصحف راه الوزاره والبلوكاج وعاوتاني بداو لنا في. لا، هذا مشروع. الاخوان خصهم يفهموا بان هذا مشروع ديال يعني التجمع الوطني الاحرار، هذا مشروع ديال الموديل ديال التنميه الجديد اللي بغيناه لبلادنا، اللي خصنا نناقشوه وما نناقشوش. احنا نتكلموا على لي سيكتور اللي عندنا. لا، التعليم من الاولويات ديال المغاربه ومن حقنا سميتو. انا ما حكومه، انا ما تكلم معايا حتى حد، ما تكلم معايا لا رئيس الحكومه لا حتى شي واحد ما سولني ولا قال لي واش يعني شنو هو الاهتمام ديالك ولا هذا. اليوم ما كاين حتى سؤال، دونك حنا ما كان عندنا حتى جواب. حنا كنشتغلوا باش نبنيو واحد العرض سياسي اللي فيه التعليم كماده اساسيه ان شاء الله، يعني في نظامنا ديال التنموي.